Mercury again. Yo, what's up? It's your Mercury again. مايك. سنة طيبين. عقاب العالم عليكم. لا فاقدين لا مفقودين إن شاء الله. كل سنة وانتم طيبين وبصحة وسلامة وهابي ايد فور اول اوف يو. سلامات هري رايا. سلامات هري رايا وسلامات داتينج واي حاجة. كل عام وانتم بخير وبصحة وسلامة. طبعا زي ما شايفين كيف يعني ما شاء الله. ده أول يوم في عيد الفطر. عيد فطري فيرست داي. أول يوم في عيد الفطر. وطبعا طالعين أنا ومايك حنمشي هنا حنزور واحد من الشباب، واحد من like our brother in Malaysia اسمه ايدي. Eid meal with our command. عازمنا كذا على يوم عائلي ظريف جميل عنده كذا، فحنشوف كيف العيد في ماليزيا مع عائلة ماليزية جميلين لطيفين، وحناخدكم معنا. خدهم معنا مايك. Let's go. سلامات هريرة يا سلامات هريرة يا المحبة كالعين. طيب في ناس كثيرة هتكون مستغربة انه احنا كيف طالعين نحتفل في العيد والدنيا كورنتين وكوفيد 19. اسمع، اول شيء وريهم الماسكات. شوف الماسكات عشان ما في زول يدخل يقول لي وين ماسكات، وماسكاتنا قاعدة معنا بكل حاجة. الحاجة الثانية انتوا عارفين انه ماليزيا فيها تقريبا 3 اعراق او 3 اجناس اللي هي الهنود والماليزيين والصينيين. بس كلهم كده توتال ماليزيين بالضبط. الماليزيين بشكل يمكن 75%، فالناس ديل زي العرب تقريبا في ناحية انه العيد بالنسبة لهم حاجة مهمة جدا، حاجة يعني مقدسة زي ما احنا بنقدس العيد اكيد لانهم كلهم مسلمين. فالحاجة دي بتخلي حتى اذا كان مثلا في كوفيد 9 او في كورنتين او في حجر صحي لازم يحتفلوا. فالحاجة اللي ماشينا بعد شوية احتفال العيلة اللي هو صغير جدا، اللي هو بس لأفراد العيلة، ومعزومين أنا والأستاذ الكبير طبعا احنا من أفراد العيلة مايك معزومين في حاجة صغيرة، ويعني هم منتبهين أكيد على موضوع الحظر والمواضيع دي كلها. فحنشوف حيكون الوضع كيف وهنصور لكم كل حاجة. رأيكم شنو نغير شوي؟ رأيكم شنو؟ ما يكون فلوج الليلة، إنه يكون قصة. وأول مرة هقول لكم قصة في القناة، قصة عن كيف العيد في ماليزيا وكيف بنحتفل مع عائلة ماليزية لأول مرة. قصة Let's do it. وطيب هنا حنبدأ قصتنا، كيف حنقضي عيد الفطر او كيف حنقضي اول يوم في العيد في ماليزيا مع عائله ماليزيه. زي ما شفت اول فيديو كنا انا ومايك طالعين من البيت، لبسنا طبعا جلاليبنا عيد وكذا تعرفين يعني. فطلعنا من البيت، ايدي صاحبنا الماليزي اللي هو عازمنا هو اهله في بيته رسل لنا اللوكيشن. فدي حاجه لازم ابدا بالقصه because like the funniest thing in the story. دي حاجه يعني غريبه حصلت لنا فلازم تعرفوها عشان لو جيتوا ماليزيا ما تنخدعوا. رسل لنا اللوكيشن، طلعنا من بيتنا لقينا اللوكيشن، لقينا نفسنا واقفين في قسم. تخيلوا اول القصه حتكون كذا، انه احنا واقفين في قسم شرطه، واحد من اكبر الاقسام في المنطقه اللي هو المنطقه اللي في G8، من اكبر المناطق ومن اكبر الاقسام في المنطقه. احنا واقفين على القسم، اخذنا اللفه الاولى، اللفه الثانيه، عربات جيش واقفه عساكر، انتم بتعملوا هنا شنو؟ فاستغربنا. الو ايدي، يو والسحب، احنا ليه قاعدين في قسم؟ قابلنا ايدي، كل عام وانت بخير وبصحه وسلامه. طبعا احنا لسه خايفين لايك نيرفس، فاهمين كيف؟ ايدي كل عام وانت بخير بصحه وسلامه، العفو والعافيه. احنا ليه قاعدين في قسم؟ طبعا بدأ يوضح لنا انه يا جماعه انا ابوي عسكري وكبير في البلد ويعني من الاخر، عشان كده هم ساكنين في قسم، بيتهم جوا القسم. هنا في ماليزيا الاقسام الكبيره بكون فوقها في شقق، فهم واخدين شقه من الشقق ديك لانه زي ما قلت لكم ابو كبير في البلد. حاجه زي دي. نرجع للموضوع. بعد ما عرفنا الموضوع وي كام داون، يعني هدينا شويه وقال ما تخافوا والكلام ده كله، بدأنا نتكلم عن العيد. سلامات هاري عيد فطري معاف زاهين دان باتين. طبعا ما فهمتوا حاجه، وبيني وبينكم حتى ما فاهم حاجه، لكن دي معنى كل عام وانتم بخير بالماليزي، اللي هي سلامات هاريني اللي هي زي كل عام، ايتي فطري اللي هي زي انه كل عام وانتم بخير والكلام ده كله. مآف زاهين دان باتين دي زي انه العفو والعافيه. مآف يعني ام سوري يعني معلش، زي انه العفو والعافيه بيننا وكذا. عرفنا المعلومه دي، قعدنا سلمنا عليه وسلام تايم. طبعا ايدي من اصحابنا الماليزيين اللي هو من بدري قاعدين نعرفهم في البلد وساعدنا في اي حاجه هنا في البلد. طبعا ثانك يو فور انفايتنج اس، شكرا يا ايدي والحاصل بتاع. يلا على البيت. وصلنا البيت، اخذنا شويه ارشادات زي ما بقولوا، لانه يعني تستغرب
انت ماشي لايك فور فاميلي، انت ماشي العيله، فانت ما عارف الوضع شنو. وكان اول مره لنا نزور عائله ماليزيه في بيته، نعمل شنو ما نعمل شنو، قال خليكم طبيعيين جدا، اتس لايك نورمال فاميلي، خذوا راحتكم، ما بزول حيسالكم. وتخيلوا في نفس الوقت انه انا كان معي كاميرا، انا خاشي لعائله ماليزيه اول مره، ابوهم امهم كلهم قاعدين، وزي ما قلت لكم عساكر، ومعي كاميرا ومايك وجوكر، فقال لي خذوا راحتكم، موضوع عادي، جست لايك اوكي. فتحنا الباب، انبهرنا. الاجواء حقت العيد، ذا فاميلي فايب، قاعدين شفع جارين بيوزعوا حلاوه، الام قاعده، البنات قاعدين، ابوهم قاعد، الاخوان الكبار كلهم لابسين لبس العيد على انه حجر وما بصير يطلع من البيت، بس كان في الفايب حق العيد، مشغلين الاغاني، ابوهم قاعد، رحبوا بينا، قاعدين بنتونس، السلام عليكم وعليكم السلام، سلمت هلي رايا تقعد تعيد عليهم الكلام ده كله. فاس لايك زي انه انت خش على اهلك، فهمتوا كيف؟ فالموضوع كان حاجه شويه غريبه، كانت حاجه ظابطه، فهمتوا كيف الشعور؟ فانه احنا قاعدين تكون لطيف، امهم بتجي بجاي بتسلم عليك، انتوا كيف العيد، كيف نورتونا، كويس انكم جيتوا عندنا، كلمنا يدي يعزمكم. طبعا اهله بيعرفونا، فعشان كده عزمونا احنا خصيصا كاحنا اثنين عشان نغيروا من جونا، انتوا عارفين حجر والكلام ده كله، وعشان حجر والكلام ده برضه ما كان في ناس كثيرين، بس كنا احنا ومعانا العيله. بتخيلين وضعنا كان كيف؟ انه احنا اثنين ومعانا عيله كامله، احنا قاعدين في نصهم، بس الحاجه الحلوه انه ابدا ما حسينا ان احنا غرباء، فكانت حاجه جامده للدين. وطبعا استغربنا من حاجه، لفينا كده لقينا سفره كبيره مليئه بالنعم انواع الاكل كلها كانت مليانه اكل، انواع رز، انواع ادامات او ملاح بالسوداني زي ما بيقولوا، حاجات كثيره، وما كان في ناس كثيرين، كنا احنا. يعني استغربنا برضه انه ليه في كميه اكل زي دي. فبدوا تخيلوا انه بدينا يشرحوا لنا كل نوع اكل معناه شنو، سلطه فيما يقارب 5 أو 4 انواع رز، انواع الادامات او الملاحات كانت قاعده في السفره، انواع العصاير. في حاجتين غريبه حصلت في السفره بالذات، حوريكم لها بعد شوي. قاعدوا يشرحوا لنا الاكل، دي سلطه، ده رز، ده نوع رز كذا، ده ملاح، ده حق كذا، ملاح بالفول السوداني، ملاح باللحمه، ملاح بالدجاج، انواع كثيره. قاعدوا يشرحوا لنا ده بيعملوه كيف، ده بياكلوه كيف. الحاجتين الغريبه المفروض اقول لكم عليها، اول حاجه انه كان في قهوه، وقهوه بارده. تخيلوا غدا حق العيد في جك حق قهوه انتوا متخيلين؟ از نوت لايك جك حق قهوه. انا توقعت كولا، قعدت ده شنو ده؟ قالوا لي جك قهوه. ليه انتوا عندكم جك قهوه في سفره غدا، وليه قهوه بجك وفيها ثلج؟ يعني قهوه بارده. سالت ايدي، اكيد هو الريفرنس الوحيد كان عندنا هناك، وراني انه في اي سفره، طبعا الماليزيين عندهم مشروبين اساسيين او 3 مشاريب، اللي هو الشاي البارد والقهوه البارده والشوكولاته اللي هو ميلو ايس. دي 3 مشاريب كلها بتكون بارده في الاغلب. فقاعد يشرح لنا طبعا، واكيد انه جربتها ولقيتها از لايك نو بلاك كوفي، اتس بلاك كوفي، بس كانت في الغداء. في حاجه غريبه. والحاجه الثانيه دي مش عارفين دي شنو، اول مره تشوفوها. ده غصن شجره اسمها شجره البامبو، شايفينه عامل كيف؟ ممكن تتوقعوا ده يكون شنو؟ ده نوع من انواع الرز، واحد من اشهر انواع الرز كانت عندهم اللي هو النوع ده. طبعا اكثر الاكل اللي كان هناك كان هوم ميد، او مش اكثر، كله كان هوم ميد، كان تراديشنال فود، لايك تراديشنال فود، كان اكل بلدي بحت، وكله عاملاهم امهم قاعد تشرح لنا انه دي واحده من انواع الرز. حتشوفوا كيف شايفين الرز جوا، فقاعده تشرح لنا انه ده شنو وليه بعملوه في غصن شجره وانه هو رز. تخيلوا نوع من انواع الرز من شجره البامبو، وبيطبخ لمده 6 ل 8 ساعات. طبعا حصل اختلاف في البيت، انه في طريقتين للحاجه دي. الطريقه الاولى الاولد، الحاجه القديمه، بيخدوا شجره البامبو فوق وتحتها بكونوا مولعين حطب، وبنطبخ لمده 6 ل 8 ساعات عشان بس يطلعوا رز. الطريقه الجديده اللي هي في انبوبه غاز، وفي نفس الوقت بيولعوا النار من تحت وبخدوا شجره البامبو من فوق، وبرضه تنطبخ تقريبا في 6 ساعات. بس تخيلوا ان امهم كانت عندها تحت السلم، تحت تطلع من البيت تحت السلم مكان فيه حطب، قاعد تعمل الاولد او اولد واي، يعني قالت ما عاوزة تتخلى عن الحاجه القديمه، ما قاعد تحب الحاجه الجديده، لانهم بيطلعوا نفس الحاجه. طبعا بيتفقوا في حاجه واحده اللي هي الطريقه اللي بيسووا بها الرز، اللي هو بيتنقع في كوكونات ميلك او حليب جوز هند، وبعدين
بيلفوا البنانا ليف. طبعا اللي حوالين الرز ده اللي هو ورق بيسموه بنانا ليف، الورق الموز او ورق شجره الموز، وبيحشوا الرز وبعدين بيقفلوه وبيحطوه في الغصن وبيقفلوا الغصن. بعدين زي ما قلت لكم بتختلف في الاولد في النيو واي. طبعا جربنا الاكل، قعدنا نجرب، قعدوا يعلمونا. وعلى فكره انه في 6 انواع رز او في ادامات او ملاحات كثيره ما معناه انه الموضوع ملخبط. كل نوع رز بيتاكل بحاجه معينه. يعني اذا انت عملت لحم معها نوع رز معين، اذا عملت دجاج معه رز معين، برياني في حاجه بتكون زي يعني حاجه كده رز مضغوط اللي هو الرز حق الشجر، كل حاجه معاها نوع اكل معين. جربنا الاكل، قاعد يعلمونا كيف تفتح الشجره، كيف تفتح الرز وتشيله كيف مع الاكل وتاكله. طبعا اوفر اول ات واز تيستي، الحياه كانت غريبه كطعم في ملفوظ سوداني يا جماعه، لكن ات واز نايس. اوفر اول كانت تجربه جامده، كان اكل طعم. اول مره كنت اجرب نكهات مختلفه، ما زي المطاعم، ما زي اكل الماليزي حق المطاعم والحاجات دي. اتس لايك هوم ميد. انت عارف لما امك تعمل اكل بيكون الاكل عامل كيف. طبعا برضه جربنا حاجه كانت اول مره اللي هو حاجه زي الفشار، بالنسبه لنا زي فشار تشيبس عادي جدا. بياخدوه ابيتايزرز بيكون قبل الاكل، وقال لي بالضبط بيتاكل مع رز البرياني، ما اعرف العلاقه شنو بس حاجه زي كده. وطبعا ما بينتهي العشاء الا معها حلا. جابوا لنا نوع من انواع الحلا الماليزي، نوعين من الحلا. الاولى زي كيكه محشيه اناناس، محشيه باينما، والحاجه الثانيه شوكولاته مغلفه باوت اللي هو الشوفان. سمبل صح، حاجات بسيطة بس I swear it was amazing, it was tasty. كانت حاجات ظابطة يا جماعة. انتوا فاهمين خدت الحاجة تسيح في خشمك وانتوا متوقعين ومستوعبين معايا الكلام ده كله كان عشان انه احنا 2 بس جايين عندهم. هنا ممكن ابدا اتكلم لكم عن الكرم الماليزي. الحاجة الأولى يا جماعة، انتوا متصورين احنا ناس غرباء على البلد واحنا غرباء على اهلهم كلهم، بس استضافونا مع اولادهم، امهم، ابوهم as like one family. دي حاجة انه الماليزيين بيستضيفوا الناس يعني فعليا بصدر رحب، الناس ظابطين. قاعدين نتصور، صوروا معايا. تخيلوا انت بتكون قاعد في البيت، راح كنا نتصور، جمعونا كلنا، بيجي تصور معانا سيلفي، خاله بيجي يتصور معانا، ابوه بيجي يتصور معانا، كلنا قعدنا نتصور، قعدنا نتونس. قعدة عائلية بسيطة جدا، تشرب عصير، تاكل كيكة، قاعد نتونس. تكلمنا عن الكلتشر الماليزي وكيف الاحتفال في ماليزيا، ويعني كان موضوع في قمة الراحة، كأنك انت مع عائلتك وحوالينك في شفع كثيرين، ده جاري من هنا وده وقع حاجة والناس بتضحك. It was really amazing. وزي ما قلت لكم كان يوم ظابط، ابدا ما حسينا بالغربة. والحاجة الثانية عايز اقول لكم عن كرم الماليزيين، تخيلوا انه ما رضوا يطلعونا من غير اكل، اخذوا السفرة كاملة كل انواع الاكل ودونا ليه. عشان كذا شفتوا معي قبل شوية معي نوع من انواع الرز كانت معي بالغصن. تخيلوا انك تكون طالع ومعك كميه الاكل دي كلها، حتى اصرينا عليهم انه يعني سلايد نو نيد فور ذات، يعني احنا ما عاوزين كذا. فقالوا لا ده اكلنا وجربته اول مره فلازم تاكلوا منه. دي هنا بتوصل لك انه اذا كنت برا بلدك بعيد عن اهلك، انا عارف انه حاجه صعبه بس ما يمنع انه حتعيش عيد برا، او ما يمنع الفايب والاجواء حقت العيد انه برا بلدك ما في. دائما ما تقفل راسك، انت في مكان برا احتفل معاهم. ماليزيا من الدول عندها عادات عيد الفطر، عيد الاضحى، رمضان. يا جماعه في فايبس حق الحاجات دي هنا زي انك قاعد في بلدك، من الاعلام، من تزيين الشوارع، من العوائل، من السحور، في الاعياد، الضحيه، كل حاجه. وفي النهايه تلقى ناس زي ايدي حيعزمك بيتهم، حيفتح لك ابواب بيتهم، حتحس انك فعليا في نص اهلك، ما تحس انك غريب. ده كان اول يوم للعيد. من هنا حابب اقول حاجه واحده، ثانك يو ايدي، that was really amazing day. ده كان فعليا يوم ظابط. appreciate man, you are really my brother. دي حاجه فعليا ما بيعملوها لنا ناس اخوان، انه يفتح لك بيتهم. ده كان اول يوم عيد لينا في ماليزيا، وده الفايب حق الماليزيين بالنسبه لعيد الفطر. انتوا كيف كان عيدكم؟ وعلى انه احنا في حجر صحي بس برضه زي ما قلت لكم احتفلوا بالعيد، ما تنسوا الحاجه دي. قولوا لي تحت بالكومنت كيف كان عيدكم، عيدتوا كيف، لبس العيد. ان شاء الله تكونوا انبسطتوا بالفيديو، ان شاء الله تكونوا انبسطوا بالقصه. لو عندكم اي حاجه او اي سؤال او اي شيء in the comment. اشوفكم الفيديو الجاي next week. stay safe, stay home. ما تنسوا الحاجه دي يدينك، انتوا عارفين كل الحاجات. انيا شير لو عجبك الفيديو، press لايك لو عجبك الفيديو برضه، ولو ما عجبك برضه اضغط لايك. was your brother Cree. see you next video. see ya. ظابط. قفل احتفل. ظابط.